شنو انتم مستهترين؟ ليش تاخذونها من اخوي؟ والله انا ما اخذتها، هذا صاحبي جاسم هو اخذها. وليش ما منعته من راجع اخذها؟ قلت له هذا طفل خطيه عوفه، ما قبل الا ياخذها. تدري ايش راح نسوي بيك؟ خويا انا شو اللي علاقة؟ روح جاسم وحاكو. دخل الشبع كتي ونبر روح جاسم. الله عليكم لا تقتلوني، انا ابوي شيخ. انا عن ابوك يا ابو ابوك. غانم يلا شوف شغلك. اخ اخ راسي، اخ ظهري، اخ اخ. حتى بعد ما تعيده وتاخذها من اخوي. اخ يا ابويا الحقولي راح اموت، اخذوني للمستشفى. شعلان شوف هذا ما ادري ايش بيه، نايم بالشارع. خويا فدوى اخذوني للمستشفى. خير خويا ايش بيك؟ هذا من مسوي بيك هيك؟ ذول اثنين مستهترين قتلوني وشردوا. طاهر خلنا ناخذه للمستشفى بسرعة. بس حياة وعدناه هنا، شلون اذا اجا ما لقانا؟ عود من نوصل للمستشفى نخابره ويجي ويانا. يلا خويا اخذوني قبل لا اموت. يلا شعلان خلينا نشيله وناخذه للمستشفى قبل لا يتخربط اكثر. طاهر احنا المن باقين هنا، خلينا نروح لهنا. هو غير وصلنا للمستشفى ونروح لهنا، شو الشرطة ما خلانا نطلع. خاف لان الولد فقد الوعي وما خلونا نطلع. والله ما ادري، خلي يجون اهله ونشوف. طاهر ذول الشيوخ اثنين اجوا، يمكن اهله. اي هم ذول اهله، امشي خلي نحاكيهم. يلا امشي. وين الدعم ابننا؟ اليوم نكسر السيارة على راسه. السلام عليكم. شيخ فرهود هم ذول الدعموا ابننا. انتم ادعمتوا ابننا؟ لا عمي ابنكم ما مدعوم. دعمتوا ابننا وتردون تختلفون عليه لان فاقد الوعي. عمي ترى احنا حتى سيارة ما عندنا، شلون دعمناه؟ شيخ فرهود ذول يكذبون مبينين من وجوههم. شنو انت دقيتنا سونار؟ جاي اقول لك سيارة ما عندنا، ليش تلح؟ انتم منو كبيركم؟ عمي يا كبير، ايش بيك انت؟ ابنك قتلوه جماعة وشردوا، واحنا سوينا زين وجبناه للمستشفى. ولك احترم نفسك، ابني ابن شيخ وما حد يقدر يقتله. عمي يا ابن شيخ، غير شبعوه قتل. انت اسكت مالك علاقة، انا جاي احكي ويا السايق. شعلان هذا ايش بيه؟ اقول له ما عندنا سيارة يقول سايق. شيخ فرهود يلا احكي بالفصل. شوفوا الكم عطوة منا للعصر، تجون تمشون علينا وتفصلون. عمي يا فصل، والله ابنك لقيناه نايم بالشارع وجبناه للمستشفى، انت ليش ما تصدق؟ انا بعد ما احكي وياكم، يجي شيخكم واتفاهم وياه. هاي شنو الورطة؟ فوقاها تسوون هيك لو عايفه ميت. شيخ فرهود اخذ فصل 100 مليون لان دعمه ويريد يعوفه بالشارع يموت. انت والله خبصتنا بشيخ فرهود، شو ما تسكت؟ يلا روحوا بلغوا شيخكم خليه يجي العصر يمشي. هاي يا عمي راح حاكي ابوي وهو يجي يفهمكم، بس ام داني اذا سويت بعد زين. هاي الحفرة سوت بي تعبتني، يلا خل ازرع النخلة قبل لا تموت. شلونك بويا؟ ها خير، كأنك جايب لنا مصيبة. بويا ذول الشيوخ اثنين اختلفوا علي. وشلون اختلفوا عليك؟ ابنهم قتلوه جماعة ونايم بالشارع، اخذناه للمستشفى فقد الوعي، يقولون انت داعمه، بس انت ما عندك سيارة، شلون دعمته؟ هو اقلهم هيك ما يصدقون، وانت المن شلته؟ ما عفته بالشارع. قلت خطية وشلته لوجه الله. توك عرفت وجه الله؟ شو من اقول لك اخذ من الدكتور ما تقبل. بويا هسه مو وقت هاي السوالف، خلينا نحل هاي المشكلة. والله ما دفنك بدل هاي النخلة، لين بس المشاكل تجي منك. يلا بويا روح حاكيهم بلكي يقنعون. امشي قدامي خل ابدل والبس العقال حتى نروح لهم. يلا امشي. ذولا شو تأخروا على المشية، وين صاروا؟ شيخ فرهود اخذ منهم فصل ميت. اي ذولا اجوا. السلام عليكم. وعليكم السلام، يلا قعدوا. لا ما نقعد، شنو انتم تقولون ابننا داعم ابنكم وهو حتى سيارة ما عنده؟ اي هو الداعمة ومكسرة. عمو والله ما داعمه. اذا ما داعمه ابننا شبيه نايم بالشارع؟ جماعة اثنين كتلوه شردوا. لا ابنه بطل وما حد يقدر يكتله. هسه المطلوب شنو؟ المطلوب تفصلون ابنه. يعني بالحظ قول بخت تاخذون فصل؟ اي بالحظ والبخت، لان ابنكم هو اللي دعمه وحطم حياته. وش قد رايدين فصل؟ بويا شنو تفصل؟ والله ما داعمه. بويا ادري، وحتى سيارة ما عندك. لعد المن من فصل؟ راح انطي فصل حتى تتوب، وبعد ما اشيل واحد طايح بالشارع. يعني معقولة هذا اللي يسوي زين؟ خويا هسه وش قد رايدين فصل؟ شيخ فرهود اخذ 100 مليون. خويا هسه راح ناخذ بس فلوس العلاج، والفصل من يقعد ابنه. وش قد فلوس العلاج؟ انطونا 4 ملايين، ومن يقعد ابنه نشوف ايش قد الفصل. هاي هي بالليل يجن يمك 4 ملايين. اقعدوا شربوا شاي. لا ما اريد شايكم، يلا ابوي امشي. شيخ فرهود ليش ما اخذت 100 مليون؟ لا ابننا خل يرجع لوعيه ونشوف ايش قد يطلب، يجوز اكثر من 100 مليون. يلا خلينا نروح نشوفه بلكي رجع لوعيه. يلا امشي. يا رب كون ابننا يرجع لوعيه حتى باكر ناخذ فصل الدعمه. شيخ فرهود اجى الدكتور حاكيه. انتم اللي ابنكم فاقد الوعي؟ ايه احنا. ابنكم رجع الوعي ويريد يحكي وياكم. يلا شيخ فرهود امشي حتى ناخذ فصل. يلا امشي. بويا حميد منو دعمك؟ بويا ما حد دعمني. شنو؟ ما حد دعمك؟ اي بويا ما حد دعمني، جماعة اثنين كتلوني وشردوا. ومن هذول الجماعة تعرفهم؟ لا ما اعرفهم، بس صاحبي جاسم اكيد يعرفهم. يعني ذول الولد جابوك للمستشفى ما داعمينك؟ صدق بويا، ذولا وينهم؟ اريد اشكرهم، لو مو هم كاني ميت. بويا خذنا منهم فصل، حسباننا هم الداعمينك. شنو السالفة تاخذون معتهم فصل؟ هو لازم احنا نعطيهم فلوس. ولا يهمك بويا، بس ارتاح، انا راح ارجعهن لهم وانطيهم كرامية. هسه تروح ترجعهن وتعطيهم كرامية. شيخ فرهود امشي خل ارجع فلوسهم. يلا امشي. خلنا نعتذر منه وننطيه فلوس سيارة لأن قد ابنه. يلا دق الباب. شلونك ابن طاهر؟ قول ايش رايد؟ اجينا نعتذر منك ونشكرك. وليش جاي تعتذر؟ انت ما داعم ابنه، انت طلعت مساعده. وحضرتك هسه عرفت؟ المهم اريدك تعذرنا، وهاي 50 مليون اشتري السيارة الك. لا اريد اعتذاركم ولا اريد فلوسكم. ليش ما تريد؟ انتم قطعتوا سبيل المعروف، يلا امشوا منا. هذا شبيه؟ شيخ فرهود خلي نروح لصاحب الخبل وننطيه اياه. يلا امشي. شعلان تدري ابوي قال بعد اذا ساعدت واحد بالشارع الا ارميك. لا طاهر مو كل الناس سوا. شعلان مو هي المشكلة اذا شلنا واحد ومات مو بس اهله ما يصدقون، حتى الشرطة ما يصدقون. بس تبقى حالة انسانية. صح حالة انسانية بس بيها اذية، لذلك شلنا بدوخة الراس. طاهر هذاك ولد اندعم. امشي امشي خل نروح نشوفه بسرعة. عمو لحقولي، عمو راح اموت، عمو دعمتني سيارة. ها عمو ايش بيك؟ دعمني ابو السيارة وشرد. شعلان اذا اخذناه للمستشفى وابوه قال انت دعمته شو نسوي؟ طاهر احسن شيء خلينا نعوفه ونمشي لا نبتلي. لا عمو فدوا اخذوني للمستشفى. عمو والله ودنا نساعدك بس المشكلة هواي ناس تأذت من هاي السالفة. يلا شعلان امشي لا يشوفنا واحد ونتورط. عمو شنو؟ عفتوني لوحدي، من ياخذني للمستشفى؟